السلام عليكم شباب. ما شاء الله اليوم عندنا فحل قنبلة 2019، جميل جدا، حلوة مال جدا، كل مواصفات الطير، كل المواصفات الحلوة بيه ما شاء الله، جسمانيته، شكله، وجهه. بس نقول لكم شنو شهادتي من الطيور السبيشالات اللي طبت العراق. هذا الطير 2019 من حمام السمولدر هاري، ما شاء الله كلش حلو الطير. وهاي الشهادة مالته ابن المية من ظهر 2019. قبل فترة احنا نزلنا بنات المية، نزلناها 2016. يعني هذا بكل مواصفاته، بموديله، بشهادته، full واحد على واحد. هذا الطير ابن المية، بعد ما يحتاج نشرحه. سمولدر هاري ابن المية من ظهر هذا، وموديله ما شاء الله full 2019.